الو، عليكم السلام ورحمة الله خيي. اي والله انا حط بالانترنت. مي بيديني عربي ما كلك بنت السارو محلاها. ليه؟ الله ريت اروحك فداني. لا والله ما حد بيحط فيها لك، ما حد فيته فيها يحط فيها عزل. يا عيب الشم يا عيب الشم، تعال تفرج، تعال شوفها، تعال انقع. ها؟ تمام، تعال شوفها قريبة لي. تمام، هيدي هيدي يلا. مهلك يا مهلك يا مهلك، عين فيني جايني مشتري شو ما قلت لك من عيوني عين، بس سيرت لك هيك بالثاني من عيوني بدك تعرفني. تمام تمام. خمي نصيبي الله يقطع نصيبه يا القطع لي نصيبي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كيفك؟ كيف الصحة؟ الله يسلمك. سو بس كشفت خيي، هاي العربي؟ يا عيب الشمي والله هاي. كيف العربي؟ مت السمنة هاي، مت السمنة. تفضل تنبس عليها سوا. موتورك كيفك خيي؟ الله وكيلك لموتير هاك المرة البيماوي دورت علي قالت لي لازمنا المطر اعطينا هو، قلت لي انا size verilecek motorum yok. بعت فيي قعدت على المديرية فكرته هذا شاهد ما لا. هي توربو خيي هاي؟ توربو هاي عين مشي من لقتك على الجاز، على الجاز مشي قامت لك لا بخشيش، انا بعطيك بعد شوي بخشيشين. نعم. توربو كيس خيي؟ توربو يا عيب الشمقل يا عيب الشمقل توربو. هاي بلا توربو بس، هاي بس تحط لها جوانح بطي. فكرة امالي بقلبي غيرك ما السبت اللي بخشيش. يا شمس غيبي. خيش كيف عجبتها العربي؟ خيي عجبتها العربي كيسي. في خبيزة هالعربي خيي؟ يا عيب الشمقل في خبيزة ولا علي جا. نعم. ولكن اخذ خبيزة تحطها هون جواتها سمونة، حطيتها؟ لا والله كنت ابو فطور. الله لا ريتها تنفعك، انا قلت لك حتى جوات العربي ما قلت لك الزقمه. الله وكيلك العربي كتير كيسه ومطيره ما يشتغل متى الساعة طق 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 كتير كيسه. الاستيكات كيف يا خيي؟ والله بيبوس ايدك منيحين ان شاء الله. هلا خيي كيف كيستي والله كيسان، قال كيف الاستيكات؟ سيجورتا فيها يا خيي؟ 5 سنين فيها سيجورتا. كيف 5 سنين خيي؟ سيجورتا لسنه. يا انا كنت اصير معك شقه مش هتك بطحك. معاينة كيس كان معاينة جديدة معلش. معاينة مكملة هيك مان، هيك ما انا عجبتها خيي، بس يكون فيها خبز انا بشتريها. الله وكيلك فيها معباية كانت خبيزة، سموني واشقك مش مش تعال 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 تطبي لك هي بالسن تعال. معك المسارح حاضرة؟ المسارح حاضرة. يلا هيدي يلا. الله لو وجهك افتحوا للباب. افتحوا لك. هي بنتنا خرجت، الله يلعنك الان خرجت اكثر من مرة. عجبتها العربي؟ هي عجبتها العربي. يا اهلا وسهلا. هي هالعربي شو بتحسب لنا هي؟ خيي هالعربي قدام يومين كليته هذا الشاهد، ما شاهدته لا؟ اعطوني فيها 40 بس 20 ما مسكتني عينه للزلمه ما كنت اعطيه هي، اما من شانك انا بدأتك هي ب 35. هي قدام شهر قلت لي هالعربي لك 25. لك يا اخي قدام شهر ما تقول انت، قدام شهر قدام شهر، انت من شهر لك تعال شو صار؟ يا خيي اما 10 مليارات زيادتها. لا يا اخي لا، هودي هالعربيات بهالايام كل يوم ما يزيدوا، كل يوم كل يوم، يعني هلا ما طلبت منك 35 روح هلا على 4 ساعات طلعت منك هي 40. يا خيي هذه يعني قلت لي 25 خذها خيي ما صار لها شهر. هلا بيته طمني. خيي اخر شيء شو بصير هالعربي؟ خيي ب 35 مثل ما قلت لك، عين الدولار علي واليورو علي، اليورو عين اليورو علي والريال علي وستارلينك علي والجابون ما بعرف شو علي، كله كله علي. خيي احسب لي 25 هالعربي. هيك بدي احسب لك شيء؟ 35 بصير معي؟ خيي ب 30 احسب لي هي، انا بدي اخذها. 35 بصير معي؟ 30 خيي انا اخذتها. 35 بصير معي؟ خيي 35 اخذتها خيي. لك جاني مساج بس تجس لها المساج. العوز بالله على الدولار، لو والله ب 40 بعطيك هي. يا خيي انا اخذتها ب 30. يا خيي انا 40، اما بعد اما بعد، هيدي الله يكرمك. رحنا رحنا. كل يوم غلا، كل يوم غلا. كان بدي ليش 5 مليارات. راحت البخشيشة. مش بخشيشة 5 مليارات بطرك. وانا كمان تزايدنا العربية كل وحده 5 5 5.